مرحبا بكم la famille مع قناة مهدي Immobilier في عقار جديد. اليوم من سويدانية العاصمة نقدم لكم شقق F3 F4 بداية من 112 حتى 130 متر مربع en plusieurs étages في résidence privée gardée et surveillée 24 heures sur 24 بعقد ملكية ودفتر عقاري، وحيكونوا بالتقسيط من عام الى عامين. الشقق تاعنا حيكونوا في اقامه مغلقة بالعساس، la femme de ménage et les places de stationnement plus deux ascenseurs. الشقق تاعنا حيكونوا finis ب la haute qualité و équipés ب la cuisine، chauffage central، les chambres avec dressing. خاوتنا ما نطولش عليكم، نبداو لكم les détails تاع العقارات تاع اليوم اللي حيكونوا تحفة فنية. ما تنساوش تخلونا un commentaire تعطونا فيه رايكم على l'agencement وعلى le prix تاع العقار تاع اليوم. نبداو لكم les détails من برا وندخل لكم للداخل. ما تنساوش اللي عنده عقار que ce soit appartement ما عليه غير يتواصل معنا ويبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب ومرحبا به. خوتنا العقارات تاع اليوم راهم هاد la promotion راهي à 90%، 95%، 95%، وعندهم deux trois blocs، معناتها عندهم deux blocs واحد اخرين راهم يتبناو من عام حتى لعامين. نعطيكم des détails خفاف على ال palier تاعنا. كيما راكم تشوفوا هادو هما escaliers، la rampe تاعنا، هذا هو ال palier تاعنا لي chaque étage فيه 4 appartements. في ال rez-de-chaussée عندك deux appartements. هنايا عندنا deux ascenseurs كيما راكم تشوفوا. هاي هنا البلاصة تاع الماء والغاز، l'électricité comme d'habitude. كيما راكم تشوفوا la résidence تاعنا تحفة ما شاء الله، خدومه basique mais des prix روعه. باش تكون عندك appartement من 112 حتى 115 mètres carrés و des prix في المعقول اللي دوك نقولهم لكم كي نكمل لكم les détails تاع l'appartement تاع اليوم. كيما راه عطيت لكم un modèle من les modèles تاع les appartements، كاين plusieurs، mais هاد الموديل كيفاش يجي مفتوح كيما راكم تشوفوا. هنا عندنا juste تدخل عندك le salon تاعك اللي جاي ouvert اللي فيه une fenêtre، une porte-fenêtre. لهنا عندك une buanderie هاي ليك اللي ما فيها aucun vis-à-vis. الدار تاع اليوم فيها deux façades ب aucun vis-à-vis. هاي ليك الطاقة تاعنا كيما راكم تشوفوا. الصالون تاعنا جاي بزاف متيسع، فيه des environs de 25 mètres carrés. هاي ليك la fenêtre تاعنا كيما راكم تشوفوا. هاي ليك هذا هو le projet تاعنا. هاي ليك تانيك une promotion تانيك راهي تطلع، وكاينه كاين deux blocs واحد اخرين اللي راهم en cours تاني، معناتها كيما تحب نتايا. دوك نفهمكم، هنا كاين des F3 et des F4. Les F3 لهنا يجوا بزاف كبار parce que جايين في ال rez-de-chaussée وعندهم des terrasses. هنا les F3 فيهم من 120 حتى 130، كاين تاع 120 mètres carrés، كاين تاع 130 mètres carrés. اما les F4 كاين في ال premier étage، في ال deuxième étage، في ال troisième وفي ال quatrième، فيهم من 112 حتى 115 حتى 116 mètres carrés. دوكا هاي ليك la cuisine تاعنا كيما راكم تشوفوا، elle est très spacieuse، même la boiserie تاع البيبان مخدومة حاجة ما شاء الله. chauffage central كيما قلت لكم. هنايا مازال la cuisine ما تيكيباتش، مازال يكيبيوها ب la plaque، le four، le micro-ondes و l'évier تاعنا، même le meuble d'arrangement مخدوم حاجة روعه. راكم شفتوني déjà plutôt نحط un projet تانيك تاعهم genre صورتو déjà، mais ما شاء الله تباع الله يبارك والناس سكنت وكلش. هنا كاين تانيك un balcon لي في la cuisine. هاو ليك le projet اللي قلت لكم اللي راهم en cours de construction، وكاين deux projets واحد اخرين. هذه هي. دوكا نروح نشوفو salle de bain sanitaire. ها ليك la douche تاعنا، ها ليك عندك le meuble lavabo، عندك le miroir تاعك، عندك la douche plus le sanitaire. ها ليك وهنا عندك la première chambre كيما راكم تشوفوا. ها ليك هنا les chambres face حاجة شابه كاع فيهم des balcons، كاين اللي فيهم une fenêtre un balcon، وكاين اللي فيهم des balcons، mais presque كاع فيهم des balcons. كيما شوفوا هاد ال chambre شحال من تسعة، فيها un dressing لهنايا، chauffage، une fenêtre لي كيما قلت لكم ب zéro vis-à-vis. هاي لك هنا les appartements ما فيهمش كاع ال vis-à-vis ما شاء الله. عندك les rideaux حيكونوا électriques bien sûr. هاي لك وهاو لك le balcon تاعك. هاو كما راكم تشوفوا هنايا الدعوة راه شوية مغيمه. هاي لك. Mais les appartements ما شاء الله. دوكا راح نزيدو نشوفو les deux chambres الاخرين، نخلي لكم suite parentale pour la fin. دوكا نوري لكم هاي اللي هادي la suite نخلوها pour la fin، نوري لكم la deuxième chambre bien sûr. هذا le dressing، la chambre تاعنا plus le balcon. شتو قلت لكم chaque chambre فيها بالكون. هاي هنا هذه عندها balcon collectif مع la suite parentale. هاي العقارات تاع اليوم spécial بزاف، spécial parce que كيما قلت لكم نعاودها لكم ما فيهم aucun vis-à-vis. وهذه هي la suite parentale. La suite parentale حتجي فيها salle de bain plus la chambre تاع les parents plus le balcon تاعها. هاي plus le dressing، حاجة مخدومة ما شاء الله. هاي les prix هنايا حيكونوا بداية من 1,950,000,000 négociable. يبداو كيما قلت لكم les F3 حيجوا كبار، بها le prix تاعهم حيكون طالع شوية parce que حيكونوا كبار، mais البيع حيكون بالتقسيط، معناتها حتخلص par tranche، تخلص عام 50% ولا الباقي في عام، ولا تخلص في عامين على حسب le paiement تاعك، على حسب مقدورك bien sûr. هذه هي salle de bain تاع les parents كيما راكم تشوفوا. هاي فيها le bon lavabo، la douche à l'italienne، حاجة مخدومة بالطبع ما شاء الله. هذه هي دوك نهزو نشوفو البالكون تاعها. هاي ليك، هاوليك حاجة روعه ما شاء الله، ما تراطوش l'affaire تاع اليوم. Plus عندهم حاجة شابه كي ت réserver un appartement على عام ولا على عامين، راك تقدر تخيرو، تحب genre تدي un salon مع la cuisine اللي يكون ouvert، ولا تدي le salon يكون وحده، genre يكون هاد le choix، genre تقدر دير هاد le choix كي تكون كي تشري après genre قبل عام ولا عامين bien sûr، genre تخيل l'appartement تاعك قبل ما يفينيوها لك. خوتنا العزاز ما نطولش عليكم، راني مديت لكم كاع les détails. Les prix يبداو من 1,950,000,000 négociable. نخلي لكم رقم الهاتف تاع صاحب العقارات تاع مول la promotion، نخليه لكم في العنوان تاع la vidéo، تعيطوا له directement، تكونتاكتيوه directement. D'accord، ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم. ما تنساوش اللي عنده عقار que ce soit appartement ولا فيلا، معنا غير يتواصل معنا ويبعث لنا في الفايبر ولا في الواتساب، ومرحبا به.